السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. اتكلمنا في الحلقة الماضية عن أسرار لوحة المفاتيح مع نظام التشغيل ويندوز 10 وبعض البرامج التطبيقية الخاصة به. وإن شاء الله بإذن الله هنتكلم في الحلقة دي عن الجزء الثاني من أسرار لوحة المفاتيح، ولكن مع برنامج الوورد وكمان بعض المربعات الحوارية وبعض البرامج التطبيقية. يبقى نتكلم عن أسرار لوحة المفاتيح فيما يخص برنامج الكتابة اللي هو الوورد ومربعات النص الخاصة بمتصفحات الإنترنت. على سبيل المثال مثلا لو كنت مثلا في جوجل ترجمة زي كده، ده مثلا اهو مربع نص داخل متصفح إنترنت. وكذلك الحال بإذن الله إن احنا هنتكلم عن أهم الاختصارات في هذه الفقرة. الاختصار الأول المهم جدا بالنسبة لنا اللي هو الكنترول زد، وده اتكلمنا عنه قبل كده، اللي هو التراجع. بفرض مثلا إن أنت حذفت ده كده وعايز تتراجع عن الحذف، طبعا عندك الزرار ده كده بيعمل تراجع اللي هو الأندو، وعندك الريدو اللي هو الإعادة. ولكن لو عايز تعملها من خلال الكيبورد، وتعالى كده نفتح مع بعض الكيبورد الخاصة بالويندوز من خلال ويندوز ايز اوف اكسس، وبعد كده اقول اون سكرين كيبورد، وتعالى كده نقلب للغه الانجليزيه. لو انت كنت حذف ده كده وقلت له كنترول مع زد، فعلى طول بيعمل ايه؟ بيعمل تراجع عن اخر عمل. ولكن طبعا لازم اكون منشط البرنامج اللي انا هشتغل عليه، واقول له كنترول مع زد، على طول عمل تراجع. طيب بفرض مثلا انا لما تراجعت كنت حذف ده كده مثلا اهو، وحازف ده كده مثلا اهو، وعايز اتراجع عن اخر حاجه، فبيتراجع عن اخر حاجه انا حذفتها، يبقى كنترول مع زد تراجع، كنترول مع زد تاني تراجع. الكنترول بقى مع واي الاعاده او التراجع عن التراجع. يعني انا كنت حذفت ده وحذفت ده فرجعت الاتنين، فانا بقول له لا انا مش عايز ده، فبقول له الاعاده كما كان، يبقى كنترول واي. وقلنا سابقا ان ده مش خاص بس بالويندوز، الكلام ده خاص بكل البرامج اللي انت شغال فيها داخل الويندوز. لما كنت مثلا بسمي مجلد بشكل معين وعايز اعمل تراجع عنه، فكنت بعمل كنترول وزد، او كنت مثلا من الكيبورد حذفت ملف معين، فممكن كنترول وزد داخل ويندوز اتراجع. في كل البرامج، في كل الويندوز، في كل مكان على طول اهو. تعالى كده نفتكر مع بعض. قلنا ان كنترول سي نسخ، كنترول اكس مقص اهي قص، وكنترول في لصق، وكنترول ايه تحديد الكل. وقلنا ده مش هنا بس في الوورد، في كل برامج الويندوز وفي الويندوز نفسه وفي كل متصفحات الانترنت. على سبيل المثال لو انت قلت له كنترول وايه اخترت كل المستند. طيب لو انت في متصفح انترنت زي كده وكاتب كلام اهو وقلت له كنترول مع ايه، برضو عمل ايه؟ اختار كل اللي انت ايه، كل النص اللي موجود هنا. طيب لو انا جيت كده رحت جاي عامل ديليت وقلت له كنترول وزد، قلنا كنترول وزد تراجع، تمام. طيب لو انت خدت مسافه كده وقلت له كنترول وزد، راح لغي المسافه، كنترول وزد لغى المسافه الثانيه، ممتاز جدا. طيب لو انا جيت علمت على ده وقلت له بقى بالمقص كنترول واكس، انا كده قصيته وخدته في الحافظه. طيب انا عايز الصقه كنترول في، عايز الصقه تاني كنترول في، يبقى كل ما تقول له كنترول في بيلصقه لك. طيب انا عايز اعلم عليه كده كله من خلال الكيبورد كنترول ايه، عايز احذفه ديليت. طيب لو انا كتبت هنا كلمه الله وعايز اكررها، خدت مسافه، اقول له كنترول وايه، واقول له بقى كنترول وسي اللي هو بتاع الايه النسخ. وتعالى كده نقف في الاخر ونقول له كنترول وفي لصق، كنترول وفي لصق. يبقى كده كنترول وايه تحديد الكل، كنترول وزد تراجع. يبقى ده في كل حاجه في الكمبيوتر، كنترول وزد تراجع، كنترول واي هي خاصه بالوورد بس على ما اعتقد، الاعاده او التراجع عن التراجع اللي هم السهمين دول، وكنترول وسي نسخ، وكنترول واكس قص، وكنترول وفي لصق، وكنترول وايه تحديد كامل المستند. طيب انا لما بكون شغال على الوورد وعايز اعمل حفظ، يا اما تضغط هنا كده، ولو جيت وقفت على الديسك ده بيقول لك ايه سيف كنترول واس، او ان انت تعمل ايه بقى كنترول واس من الكيبورد، بيعمل لك حفظ للمستند الحالي، وبالفعل بيقول لك انا خلاص حفظت. طيب ايه كمان ممكن اعمله؟ جميل قوي لو انت عايز تحفظ باسم، دائما الناس بتعتمد تقول لك فايل
وتقول سيف از. لا، في طريقه سهله وسريعه جدا لو عايز تحفظ المستند باسم، خاصه لو كنت عايز تحفظه بي دي اف. اعمل ايه؟ اضغط F12 من الكيبورد. اول ما تضغط F12 بيجي لك على طول هنا اللي هو سيف از، وممكن تحفظ بقى من سيف از تايب الملف على هيئه بي دي اف فايل. فلو جيت كده قلت له سيف هيحفظ لك الملف ده على انه بي دي اف، ولو اخترته طبعا ان هو يبقى ويرد دوكيومنت يبقى مستند وورد عادي جدا، او مستند ويرد عادي جدا. يبقى F12 دي جديده بالنسبه لنا اللي هي حفظ باسم. طيب برضو زي ما في كنترول واس في بديل ليها اللي هي شيفت مع F12 بتساوي كنترول واس. يبقى انت كده خدت كنترول واس دي شائعه، انما F12 شويه مش شائعه اللي هي حفظ باسم، وشيفت مع F12 اللي هي حفظ المستند باسم، ودي بتساوي الايه؟ حفظ المستند، ودي بتساوي كنترول واس. طيب وانا بكتب في حاجه عندنا اسمها بريفنج او التدقيق الاملائي والنحوي. بفضل مثلا انا كتبت كلمه الله بالشكل ده بالتاء كده، وجيت خدت مسافه. اول ما خدت مسافه على طول حط لي تحتيها اللي هي الايه؟ العلامه الحمراء او الشرطه الحمراء، فده بيقول لي ان في هنا مشكله املائيه، ولو علامه خضراء يبقى مشكله في النحو. طيب انت اصلا وانت شغال وبيعمل لك البريفنج او التدقيق الاملائي والنحوي، فانت ممكن تعمل كليك يمين يقول لك ده مش اسمها كده، ده ممكن تكون واحده من دول، فانت ممكن تختار الكلمه الصحيحه. ممتاز. طيب انا لو بكتب في مستند زي المؤلفات او الكتب اللي انا بكتبها فخلصت وعايز اعمل لها تدقيق املائي ونحوي، فانا بعمل حاجه اسمها البريفنج، وبروح جاي ضاغط على F7 من الكيبورد، فبيجي لي على طول هنا بريفنج، وبيمشي لي بقى مع المستند واحد واحد. وممكن بقى تعمل اجنور وانس او اجنور اول، او تضيفها للديكشنري بتاعك، او تختار اللي انت عايز تعدلها، او تقول له سمعهاني. يعني مثلا لو جيت اخترت مثلا الكلمه قلت له ايه؟ انا عايزك تنطقها. يبقى F7 دايما دي مهمه جدا جدا بالنسبه لنا. بعد ما بتخلص المستند بتعمل التدقيق الاملائي والنحوي او البريفنج، وده زي ما انا قلت ان هو على طول بيحصل اثناء ما انا اكون بكتب. على طول لو كتبت حاجه غلط بيقول لي عليها ان هي غلط في نفس الوقت. طيب تعالى كده نفتكر لو انا عايز احفظ المستند ده عشان ما يبص. ممتاز. اضغط الديسك، ما احنا بنتكلم عن اسرار الكيبورد، يبقى يا شيفت مع F12 اهو بالفعل عمل حفظ، يا اما ان انت تدوس كنترول واس، ولو عايز تحفظ باسم يبقى F12 بس ما تدوس معاها شيفت. تمام. يبقى عرفنا F7. كل برامج الدنيا وفي الويندوز وفي انت في البي دي اف وانت في المتصفحات، قلنا زمان كنترول وبي صار كنترول برينتنج، اللي هو ان انا عايز والله اطبع. خلاص عرفناه وقلنا ان دي موجوده في كل برامج الدنيا. اي ما تحب تطبع كنترول وبي على طول يبقى انت معناه ان انت عايز ايه؟ تجيب البرنت او عايز تعمل عمليه الطباعه. طيب يبقى كنترول وبي برضو دي قديمه اللي هو منتشره وفي كل حته في الدنيا. انا في متصفح انترنت زي كده قلت له كنترول وبي برضو يبقى انا عايز اطبع. افتكرها دايما كل ما تحب تطبع قول له كنترول وبي واسكيب اللي هو مفتاح الهروب عشان يخفي النافذه. بعد كنترول وبي كنترول شيفت سي. بص بقى معايا بعد ما تصلى على النبي عليه الصلاه والسلام، احنا خدنا كنترول وسي وقلنا نسخ النص. ممتاز جدا. انما كنترول وشيفت مع سي دي مختلفه تماما. ليه؟ لان انا احيانا ببقى كاتب الكلام ده، ولو جيت هنا قلت له ان انا عايز الكلام ده يبقى بالشكل ده كده، ويبقى حجمه ايه؟ صغير. تعالى كده مثلا في الوسط، ويبقى حجمه كده مثلا ايه؟ صغير. شوف انا عملت كام حاجه. انا مش هقعد اختار نفس نوع الخط ونفس كذا، ففي حاجه اسمها نسخ تنسيق كائن. يعني انا عايز اقول له خد الشكل ده بالحجم ده بنوع الخط ده بكل حاجه وهاتها على الكلام ده. فانا الاول لازم اقف فين؟ على الحاجه اللي انا عايز اخد شكلها. والمره دي بعمل حاجه اسمها نسخ تنسيق الكائن، ودي بقى بيبقى ليها عدد كبير من المفاتيح. كنترول وشيفت مع سي، هي مش كبيره ولا حاجه، هي كنترول وسي بس نسخ. لما تحط شيفت في النص بقت نسخ التنسيق. طب تعالى كده اقول له كنترول وشيفت ونقول له سي. كده هو صور ايه؟ هو لو كان واقف هنا كده وقلت له كنترول وشيفت مع سي، خلاص ادي كنترول وشيفت مع سي، هو كده صور شكل الكلمه دي وحطها في دماغه. فلما اجي اقف على الكلمه الثانيه واعمل لها تحديد واقول له بقى ايه؟ كنترول وشيفت مع في، يبقى بقول له اعملها نفس الشكل تماما. كنترول وشيفت مع في، خلي بالك قبل الفي حطيت ايه؟ شيفت. بص كده ايه اللي حصل؟ اصبحت نفس نوع الخط، نفس حجم الخط. طيب نرجع تاني تراجع. بنعمل تراجع ازاي؟ ممتاز. كنترول مع زد اهو. وتعالى كده نقول له خلي الكلمه دي لونها من هنا كده احمر اهو. وتعالى اقف على الكلمه دي قول له والله انا عايز الكلمه دي
تاخد شكلها وخطها وحجمها وكل بياناتها وتحطها لدي، يبقى اقول له كنترول شيفت سي ولا كنترول وسي؟ ممتاز، كنترول وشيفت مع سي اهو، كنترول شيفت مع سي كده، واصور الكلمه دي في دماغه. وتعالى علم على الكلام اللي انت عايز يبقى نفس الشكل، وبدل ما تقول له لصق قول له بتقول له ايه؟ ان انت تقول له بقى ايه اللي هي الفورمات بانتر او ناسخ التنسيق، يبقى كنترول شيفت مع في. بص كده اللي هيحصل بقى دي لونها احمر زيها بالظبط. طب لو رحت مخلي دي الكلمه دي لونها اسود وقلت له كنترول شيفت سي، كده انا مش بنسخ الكلمه، انا بنسخ تنسيقها، فاسمه نسخ التنسيق اللي هي الفرشه اللي هو الفورمات بانتر ده. واروح جاي قايل له بقى هنا ايه بعد ما خدتها نسخ التنسيق اهو، اروح جاي على الكلمه الجديده واروح جاي قايل له خليها زيها، اصبحت نفس اللون نفس الحجم. يبقى كنترول شيفت مع سي بتاخد نسخ التنسيق، كنترول شيفت مع في اللي هو ان انت ايه بتختار ان انت تطبق نفس التنسيق ده على اي جزء من المستند. على فكره ده ليه استخدامات كتيره جدا جدا جدا. كل ما تعلم اي كائن او اي شغل داخل الوورد وتقول له نسخ التنسيق بالفورمات بانتر او كنترول شيفت سي، وتروح جاي على مكان تاني وتقول له ان انا عايز اخلي ده زي ده بالظبط، بيقلبه بحجمه بخطه بكل شيء زي ما انت شفت كده بالظبط. وما تنساش كنترول وزد بيعمل لك دايما تراجع. طيب عندنا بقى حاجه اسمها ان انا ببحث داخل المستند. احيانا انا عايز كل الكلمه اللي جايه فيها كلمه كنترول داخل المستند لو كان 1000 صفحه، فبدل ما ان انا اروح جاي دايس على فايند دي كده اللي هي بحث، فبقول له على طول كنترول واف. طيب تعالى كده نقول له كنترول واف كده نشوف ايه اللي هيظهر. هيجي لي هنا على طول حاجه اسمها النافيجيشن او البحث، واكتب الكلمه اللي انت عايزها. فلو كان مثلا الكلمه دي كانت كلمه كنترول، واقول له هنا والله انا عايزك تدور لي عليها، يبدا بقى يجيبها لك في كل المستند ويقول لك هي موجوده في صفحات ايه، ويعلم لك عليها كمان، ويقول لك ايه كل مكان، وكل ما تضغط عليها يتنقل لك للمكان ده على طول. طيب انا عايز كنترول واف، افضل ماشي كده مع المستند اهو، ادي كنترول واف اللي انا بشرح عندها دلوقتي. يبقى النافيجيشن او البحث دي ممكن اجيبها من هنا، وممكن اقول له على طول فايند فاجيبها برده من نفس المكان. يبقى لو عايز تبحث عن حاجه بتقول له كنترول واف. وعندنا برضو حاجة اسمها كنترول زائد اتش اللي هي بحث واستبدال. انت لو خدت بالك ان الفايند تحتيه حاجة اسمها ريبليس، احيانا كلمة كنترول دي انا عايز استبدلها في المستند كله بكلمة تانية، فانا ممكن اقول له كنترول واف، وممكن اقول له كنترول واتش اللي هو بحث واستبدال. على فكرة دي برضو فايند اللي هي زي دي كده، ممكن تقرا على كلمة كنترول وتقول له دور لي عليها. وفينا الريبليس اللي هو استبدلها بايه، ودي على فكره بنحتاجها كتير جدا. لو انت مثلا كاتب مستند 1000 صفحه وقلت له والله انا عايزك تدور لي على كلمه الى، كنت كاتب الى بالياء اللي تحتها نقطتين كده، فعايزك في المستند كله تخليها مثلا تتكتب بالشكل الصحيح اللي هو كده اهو مثلا. يعني لو انت كنت عايزها تتكتب كده، فبتقول له دور لي عليها في المستند كله واعمل لي ريبليس ليها في المستند كله، او اعملها لي مره واحده بس. فلو قلت له فايند نيكست بيدور عليها ويجيبها لك، يقول لك عايز دي، لو قلت له ماشي او تخش على اللي بعديها وتدخل على اللي بعديها وهكذا. يبقى الفايند دي اللي هو البحث، وكنترول واتش اللي هي البحث والاستبدال لو انت عايز تدور في المستند على كلمه معينه وتستبدلها داخل المستند. ودي كلها طرق بيحتاجها الناس اللي بيشتغلوا على الوورد بشكل كبير جدا. وممكن برضو نقول F5 من الكيبورد، فيبقى عندك هنا الفايند والريبليس والجو تو. الجو تو دي برضو بتدور لك داخل البيج ان انت ممكن تنتقل لصفحه معينه او لسيكشن او لاين او لكومنت او تعليق. يبقى كده خلي بالك ان انت في كل الاحوال لما قلت له كنترول واف جالك اللي هي النافيجيشن، ولو قلت له كنترول واتش جالك اللي هي الفايند والريبليس والجو تو اللي هي برضو كنا بنجيبها من خلال الضغط على F5 او كنترول واتش او كنترول واف. كل الطرق هتؤدي الى نفس النتيجه. طيب لو انت بقى بتكتب وعايز تخلي مؤشر الكتابه يمين، تعالى كده حتى هنا كده مثلا، هنا مؤشر الكتابه جاي منين؟ بدايه من الشمال. طب انا لو دوست كنترول مع شيفت مؤشر الكتابه يحصل ايه؟ يروح رايح لليمين. مؤشر الكتابه يروح فين؟ يروح لليمين. بص كده تعالى كده نجربها مع بعض نشوف تشتغل في الجوجل وانا في الترانسليتور. لا ما راحش. طيب يبقى تعالى كده نجربها داخل الوورد. انا داخل وورد لو انا جيت موجود هنا كده ودوست هنا كده اهو انتر واطلع لفوق. لو انت دوست لي كده وانت موجود هنا في الوورد اهو، في الوورد اهو، معلش بقى بنطور نفسنا في اللغه الانجليزيه، اي اخطاء سامحونا عليها. فجيت قلت له كنترول وشيفت شمال، بص كده ايه اللي هيحصل؟
اتنقل اتجاه الكتابه وبدا منين؟ من الشمال. او اختصارا بقى ليفت تو رايت تكست دايركشن. يعني هو بيقول لك ان انت كده بتكتب ب من اتجاه اللغه الانجليزيه. طب دوس كنترول مع شيفت يمين، بص كده ايه اللي هيحصل؟ اتنقل ل رايت تو ليفت تكست دايركشن، اللي هو بقى بيجيب مؤشر كتابه ناحيه اليمين. يبقى انت لو عايز تكتب من ناحيه اليمين عربي، يبقى تقول له كنترول شيفت يمين، وكنترول شيفت شمال يخلي لك العكس، ان هو يخليه يكتب من اليسار. طيب تعالى نعمل كده تراجع، كنترول وزد مظبوط اهو، وكنترول وزد تاني معذره، كنترول وزد لحد ما ارجع هنا كده. طب لو انا واقف في مؤشر الكتابه هنا وقلت له والله اعمل لي كنترول شيفت يمين، تعالى كده نشوف ايه اللي حصل. خلى اتجاه النص كله كانك بتكتب باللغه الانجليزيه، الكلام كله جه ناحيه اليسار. طيب لو دوست كنترول وشيفت يمين على نص مكتوب بالفعل، ايه اللي حصل كده؟ اهو خلى اتجاه المستند بقى رايت تو ليفت تكست دايركشن اهو. يبقى كده انت ممكن لو انت كاتب كلام واخترت انه يبقى ناحيه اليسار هيجي لك من ناحيه اليسار، اخترت يبقى ناحيه اليمين هيجي لك ناحيه اليمين، اللي هو ايه؟ رايت تو ليفت وليفت تو رايت تكست دايركشن. وده على طول ممكن تعملهم من الزرارين دول، او تختار كنترول شيفت يمين وكنترول شيفت شمال. طيب اذا كان الكنترول بي التقيله دي كده اهي كان بيطبع المستند، فالبي العاديه بتاعتنا البي بوك هنعمل ايه؟ دي بقى بتخلي لك الكلام يبقى بولد او لا. لو انت جيت وقفت على النص ده كده بتلاحظ ان هو ماله بولد، يعني هو النص بتاعه سميك. طيب لو انت قلت له كنترول وبي اهو، ما كل واحد من دول بيعمل وظيفه وعكسها، كنترول وبي. بص هنا ده بولد وده مش بولد. طب تعالى نتراجع، كنترول وزد تراجعت. طيب لو انت معلم على الكلام ده كله محدده وقلت له كنترول وبي اصبح مش بولد. طب لو انت حددته وقلت له كده اصبح الكلام بولد. يبقى وقت ما تحب تخلي الكلام يكون سميك اللي هي بي يبقى كنترول وبي. طب عايز تجيبه في الوسط بدل ما هو جاي ناحيه اليمين اهو، ما هو موجود في اليمين، كنترول وار يمين، كنترول وال شمال، وكنترول واي توسيط. تعال ناخد الثلاثه دول مع بعض. الكلام كده عرفت ازاي اخليه يبقى اهو سميك ولا لا؟ اتفقنا خلاص على دي، يبقى كنترول وبي. ممتاز. عايز اخليه مائل يبقى كنترول واي اللي هو ايتاليك، كنترول واي اللي هو دي كده ايتاليك، كنترول واي اهي، كنترول واي اللي هي ايه؟ ايتاليك. انما كنترول وال يجي بالك في اليسار، كنترول واي في الوسط، كنترول وار في اليمين. يبقى كنترول وبي يخلي لك يبقى الكلام يبقى ايه؟ بولد. كنترول واي يخليه ايتاليك. طب وكنترول ويو اندرلاين اسفله سطر، كنترول ويو اهو. شوف كده تاني بقى نقولهم بقى، كنترول بي سميك، كنترول اي مائل او مش مائل، كنترول ويو تحتيه سطر او مفيش تحتيه ايه؟ سطر. وزي ما لسه قايلين ان انت كنا لسه قايلين لو عايز تجيبهم في اليمين وفي النص وفي الشمال، انا معلمهم اهو. تعالى نمشي كده ونعدي دي، اللي هو كنترول واي توسيط، كنترول وال اللي هو ناحيه اليسار، كنترول وار ناحيه اليمين. تمام جدا جدا. طيب لو عايز تكبر الخط وتصغر الخط اللي هما الاثنين دول، الاي اللي هو increase font size، والاي اللي هي ايه؟ decrease font size اللي هي الاي الكبيره والاي الصغيره. لو انت مختار اي كلام زي كده، بص بقى بعد ما صلى النبي عليه الصلاه والسلام، اللي هو الدال، او لو انت الدال والمين؟ الدال والجيم اللي هما الاثنين دول، او لو انت بتكتب انجليزي اللي هما القوس دول والقوس ده، الدال والجيم اهو، دال وجيم الاثنين دول، او لو انت بتكتب انجلش اللي هما الاثنين قوس دول. انت لو اخترت كنترول مع ده كده بيكبر، طبعا هو فك مني، فانا اهو كنترول مع ده كده اهو معذره لان دي كنترول وبي، كنترول مع الدال اهي بيكبر، وكنترول مع الجيم بيعمل ايه؟ بيصغر مره تانيه. طيب يبقى انت كده عرفت ازاي برضو تقدر تكبر، وازاي برضو تقدر ان انت ايه؟ تصغر. وقلنا الاي اللي هو تجيب التوسيط، والال اللي هو في اليسار، والار اللي هو في اليمين. تعالى كده طيب نخلي ده زي ده بالظبط، يبقى ممتاز. اعلم على ده كده واروح للفرشه واروح جاي ضغط عليه، او يلا نراجع مع بعض، كنترول وشيفت وسي، وكنترول وشيفت وفي. ممتاز جدا. يبقى تعالى نعلم على دول كده مع بعض ونقول له كنترول وشيفت سي، وتعالى نروح جايين كده معلمين على ده كده ونقول له كنترول وشيفت وفي، بقوا زي بعض بالظبط. قلنا دي توسيط ويمين وشمال خلاص. قلنا لو انا مختار ده كده وقلت له بقى ايه؟
ان انا عايز يمين وشمال والنص، خلاص قلنا اللي هو كنترول وار وكنترول واي توسيط وكنترول وال اللي هي ايه ليفت اللي هو ايه يسار، اللي هو المحاذاه لليمين واليسار وفي اليمين. كنترول وام بتحرك النص الى اليمين، وكنترول وان ان انت لو شغال في الوورد وعايز تفتح مستند جديد بشكل مباشر قول له على طول كنترول وان نيو، بص على طول جالك واحد جديد على طول بشكل مباشر. يبقى كده اصبح عندنا 2. طيب انتر عارفينها. طيب تعالى كده نبص هنا، لو انا موجود في الصفحه الاولى كده وبكتب وضغطت انتر بنزل على سطر جديد، انما لو ضغطت كنترول قبل ما تضغط انتر وتضغط كنترول مع انتر بتنزل لصفحه جديده. بص كده بقت في صفحه 2. طيب كنترول وانتر بقت في صفحه ايه اهو، بقت في صفحه ايه 3. طيب كنترول مع انتر بقت بس في صفحه 4. او ان انت باختصار اللي هو انسيرت وبتقول له ايه اللي هو بيج بريك اللي هو بتضيف صفحه جديده. يبقى انت لو ضغطت انتر بس سطر جديد، كنترول وانتر صفحه جديده. طيب تعالى كده بقى ناخد الاثنين دول وهم اخر حاجتين عندنا، اللي هو بالنسبه لنا شيفت واف 3 الاول، وبعد كده ناخد كنترول وايه والت واس. لو انت جيت مختار اي نص زي كده باللغه الانجليزيه واخترت شيفت مع اف 3، بص كده معايا ايه اللي هيحصل. ادي شيفت اهو واف 3 بتعمل اللي هو بتغير حاله الاحرف. بص كده بتخليها يا اما اول حرف كابيتال في كل واحده، كلها كابيتال كلها سمول، وبتخلي اول حرف يبقى سمول والباقي كابيتال، اللي هي من الاخر برضو موجوده فين، اللي هي الكاركتر كيسنج او حاله الاحرف اللي هم 1 2 3 4 5، الخمس حالات دول. كل مره بالنسبه لك لما تدوس شيفت مع اف 3 بيجيب لك حاله من الحالات دي، وده طبعا في اللغه الايه الانجليزيه. يبقى شيفت مع اف 3 اللي هو التغيير حاله الاحرف. واخر حاجه عندنا بقى اللي هو كنترول والت واس، اللي هي بقى حاجه جميله جدا للمراجعه وانت داخل المستند. لو المستند ده كان عدد كبير من الصفحات، بص كده معايا، يعني مثلا ولنفترض ان المستند ده كده عدد كبير جدا، كام صفحه 12 صفحه، وانت موجود كده محتاج تعمل فهرس او محتاج تعمل في اول صفحه فهرس بالموضوعات الرئيسيه او تعمل مراجعه. فبنعمل حاجه اسمها ان انت تقسم المستند في لنافذتين داخل نفس المستند. فبقول له ايه بكل بساطه افتكرها كده معايا، الت وكنترول واس. فالت كنترول واس دي الت كنترول واس بتقسم لك المستند لنافذتين زي كده، بص كده، واصبح فوق كانه مستند قائم بذاته. لو انا رجعت كده مثلا لاول صفحه اهو، وتحت كده في نفس المستند اكنه مستند تاني خالص، وتقدر في نفس الوقت تشتغل على المستند وتغير حجم الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت، وتقدر تعمل كولابس للريبن دي كده وتصغرها، وتقدر تعمل مراجعه مثلا زي ان انت مثلا كتبت موضوعات وعايز تاخد رؤوس الموضوعات دي نسخ وتعمل مثلا ايه فوق في الجزء العلوي، ان انت تعمل مثلا فهرس او فهرس الفصل او ما شابه. يبقى انت كده قدرت تقسم نفس المستند لجزئين، ودي زي ما احنا قلنا الت كنترول Microsoft Word. الت كنترول مع اس بتقدر ان انت تقسم المستند لجزئين بالشكل ده كده. خلاص كده عرفنا كده الجزء الثاني من اسرار لوحة المفاتيح، واتكلمنا عن اسرار لوحة المفاتيح فيما يخص برنامج مايكروسوفت وورد وبعض المربعات النصوص اللي بتكون موجودة في الانترنت، ولسه مكملين ان شاء الله عندنا موضوعين تانيين. فعندنا اسرار لوحة المفاتيح بقى فيما يخص ايه اللي هو العمل على المستند، ازاي امشي لقدام لورا، ازاي يعني هنتعلم بقى شوية مهارات في السلكشن او التحديد والتنقل داخل المستند في الحلقة القادمة. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.